ضيفي هذا المساء مشاهدينا هو البروفيسور إيدير بيطام المختص في الأمراض المتنقلة والأمراض الاستوائية. بروفيسور إيدير، مساء الخير، أهلا بك. مساء الخير، شكرا للاستضافة. شكرا لك. إذن بروفيسور، اليوم الجزائر سجلت أعلى رقم وأعلى إصابة في ظرف 24 ساعة فقط منذ تفشي هذا الفيروس في الجزائر. 527 إصابة جديدة في ظرف يوم واحد، 24 ساعة فقط. كيف تقيم الآن الوضعية الوبائية في الجزائر؟ هل تعتقد أن ارتفاع عدد الإصابات اليومية هو راجع كذلك فتح مخابر تحاليل للكشف عن كوفيد في كل ولايات الوطن، حوالي 30 مخبر، وكذلك ارتفاع عدد التحاليل إلى أزيد من 2500 تحليل يومي؟ شكرا. هناك حقيقة الرقم 527 حالة ما تخوفش. وعلاش ما تخوفش؟ خاطر عندنا ثلاث عوامل اللي تمكن نقولوا نفهموا الناس وعلاش الحالات هذو تكبر، مازال تكبر مازال. ولكن ماشي خوف، الخوف ماشي في الحالات وين يكون نقولوا لي كا بوزيتيف، ماشي هذا هو اللي يخوف. واش يخوف؟ حنا واش لازم نراقبوا عدد الوفيات، هذوك هما الصح. دونك هادو هما لي تخوا بارامتر، دونك ثلاث عوامل هادو هما رئيسيه. العامل الاول كما قلتم، دونك عندنا 30 مركز تشخيص ب بي سي ار، دونك بالطريقه جينيتيك، دونك بي سي ار. دونك 30 مخبر، يعني ابوبخي اونتر 2000 و 3000 تيست جور. دونك رانا نديرو بين 2000 الى 2500 عيار يوميا. وكل مخابر يخدموا ليل ونهار. هذا العمل الاول. دونك لي ميدسان تريتون، دونك الاطباء كي يشوفوا كاين بزاف المخابر موجودين في الساحه الوطنيه، دونك واش يديروا؟ يديروا لا دوموند. دونك لا دوموند تكبر، وكي تكبر لا دوموند اوتوماتيكمون نوغا بوكو دو كا. دونك كاين دي كا بوزيتيف ومازال تكبر. وعلاش مازال تكبر؟ خاطر لو شيفر هذا، دونك 527 حاله هذه هي نتقاربوا الرقم الحقيقي للوباء في الجزائر. فوالا، دونك لازم نلحقوا 3500 عيار يوميا باش نقدروا نعرفوا واش هو لا سيتواسيون ابيديميولوجيك في الجزائر. حنا دوكا مازال يكبروا، بصح هذا ما تخوفش، ما لازمش الناس يخافوا، هذا سي تو افي نورمال. طيب، العمل الثاني، تفضل. العمل الثاني هو لانكونسيونس تاع لا بوبيلاسيون، دونك التجاهل تاع المواطنين. نشوفوا في العراس، في الجنازات. سنتحدث عن هذه النقطة بالتفصيل بروفيسور. نبقى دائما عن الوضعية الوبائية الآن. كما قلت أنه ربما الوضعية الوبائية حسب تصريحك غير مقلقة عندما يتعلق الأمر بارتفاع عدد الإصابات، وإنما نقيم الوضعية الوبائية من خلال عدد الوفيات وكذلك الحالات المتواجدة تحت العناية المركزة. الحمد لله الجزائر يعني رحمة الله عليهم، يعني يتم تسجيل ما بين 7 إلى 10 حالات وفاة. إذن الوضعية الوبائية نقيمها من خلال هذه النقطتين، الأشخاص المتوفين وكذلك الأشخاص المتواجدين تحت العناية المركزة. وي اكزاكتومون. دونك هذه الارقام اللي لازم نراقبوها. وعلاش دوكا واش نلاحظوا؟ دوكا لاحظنا بلي شراسه الفيروس نقصت الشراسه بصح ولات ينتقل بسرعه. دونك الفيروس ينتقل بسرعه ولكن ينقص الشراسه. هذا ما ادى الى ارتفاع عدد الاصابات ولا نقدروا نقولوا هناك شغل انيكيليبر. دونك توازن عدد الوفيات منذ اشهر. ما لحقناش اكثر من 10 حالات يوميا من الوفاه. دونك هذا حاجه مليحه، ما تقلقش.
الحمد لله. الله يرحم الموتى ويوسع عليهم، ولكن كما نقولوا حاجه ما تخوفش خاطر رانا parmi les pays les moins كما نقولوا moins de mortalité. سي فري عندنا بزاف الحالات هذا 727 ومازال تطلع، ما تخافوش مازال تزيد تطلع خاطر مازال كاين كما نقولوا دي دوطخ سونتر، دونك كاين مراكز التحاليل يزيدوا يحلوا واحد اخرين، دونك يزيدوا كما نقولوا الحالات تاع التشخيص يزيدوا يكبروا، دونك اوتوماتيكمون يزيدوا ثاني الحالات يكبروا. نعم. ولكن كما قلت دونك هناك كما نقولوا لا ترانسميسيون تاع الفيروس هذاك تزيد كبرت، دونك il s'est muté. Donc le virus c'est un nouveau type de virus لوكال. لازم تعرفوا بلي الفيروس اللي كان ايزولي الخطره الاولى في يوان هو مختلف على اللي هو في فرنسا، واللي في فرنسا هو اللي انتقل عندنا عبر باربي تاع لي زيميغري اللي جاوا للجزائر، دونك هما اللي نقلوا الفيروس للجزائر. ومن بعد في الجزائر لازم تعرفوا بلي البيئه تاع فلاشي في يوان والبيئه اللي راهي في فرنسا والبيئه اللي راهي في الجزائر مختلفين كومبليتمون ديفيرون. دونك الفيروس باش يقدر يعيش لازم يفو كي سو ميوت. في هذه النقطة بروفيسور، أنت في حوار لك قلت أنه ربما الفيروس أصبح أكثر عدوى، لكن خطورته وشراسته أصبحت أقل. لكن في مختصين قالوا أنه ربما فيروس كورونا كوفيد 19 غير من جيناته هذه المدة الأخيرة. نعم، هذا واش نقول، لا ميوتاسيون هو تغيير في الجينات، هذا واش حبيت نقول في الميوتاسيون. باللغه الفرنسيه يقولوا ميوتاسيون، بالعربيه يقولوا تغير الجينات. افيكتيمون بصح عندنا عامل واحد اخر ثاني، هذا حاجه مليحه ولا لاحظتوا دوبي فيفري، من شهر فيفري حتى اليوم ما عندناش بزاف الشتاء، ما صبتش بزاف الشتاء، وما كاينش عندنا كما نقولوا الخريف الشتاء، دونك الفصل الشتاء هذاك راح ما جاش علينا. دونك كان عندنا بزاف الشمس، هذاك الشمس هي اللي نقصت شراسه الفيروس في الطبيعه. على بها ما كانش عندنا حالات كما راهم في اوروبا، كما كانت في الامريكان، كما راهي في ايطاليا ولا في اسبانيا. دونك هذا واش سلك شويه الجزائر. دونك الحمد لله ربي سلكنا. ولاحظنا ثاني بلي دوكا كما قلنا نقصت الشراسه تاع الفيروس، بصح الشراسه هذوك اش معناتها؟ ستادير سي مولتيبليكاسيون تاع الفيروس. دونك يكونوا بزاف لي فيروس في الطبيعه. لازم تعرفوا بلي 60 درجه يقدر يقعد ساعتين فيروس في الطبيعه. دونك ساعتين هي الوقت كافي باش يقدر يتنقل الانسان الاخر ولا يحكم الانسان ويزيد ينقل الانسان الاخر. نبقاو في هذه الجزئيه انه الفيروس يبقى ساعتين. لهذا يعني نقرا دراسات يوميا عن الفيروس كورونا، وخاصه عندما نتحدث عن جزئيه انتقاله عبر الهواء، لانه يبقى ساعتين وانت مختص في الامراض المتنقله. يعني ما حقيقة انتقال الفيروس كورونا عبر الهواء؟ لازم تعرفوا هي حاجة ماشي جديدة، دونك معروفة هذه كاع الفيروسات كما نقولوا سي دي فيروس انتراسيلولار ستريكت، دونك يسحق الخلية ولا ما عندوش الخلية ما يقدرش يعيش. في الطبيعة كي يكون خارج الخلية يقدر يعيش، ولا يكونوا لي كونديسيون كما نقولوا الشروط المناخيه تكون جد حسنه. دونك لازم ليميديتي الرطوبه ودرجه الحراره جد هامه ومليحه للفيروس، يقدر يعيش حتى 4 ماكسيموم وغرومات، اكثر الوقت اللي يقدر يعيش فيه 5 ساعات. حنا في الجزائر راكم نشوفوا بلي عندنا بزاف شمس، الطاقه الشمسيه هذيك تمول لي زوفي لي زولترافيولي. هادو لي زولترافيولي هما اللي ينقصوا شراسه الفيروس. على بها دوك الفيروس هذاك تبدل الجينيات تاعو، دونك تبدلت، دونك ولا الفيروس يقدر ينتقل بالسرعه، ولكن الشراسه تاعو نقصت. على بها الحمد لله عندنا على كل حال حالات كبار بزاف، نقوم 600 يقدر تلحق 600 او مازال تطلع شويه، ولكن ما عندناش بزاف الموتى وما عندناش بزاف لي كومبليكاسيون. هذه حاجه مليحه على كل حال لنا.
ولكن كما قلت لي دوزيام بارامتر هذاك تاع التوعيه اللي ماهيش تمشي مليحه على المواطنين، هذا بون نهضروا عليها كما قلت انت. سنتحدث عنها. طيب الآن الجزائر السلطات العمومية أخذت إجراءات وتدابير، الآن حتى ولاة الجمهورية أخذوا إجراءات وتدابير تتعلق بتعديل مواقيت الحجر الصحي المنزلي. العديد من ولايات الوطن الآن الحجر الصحي الآن يبدأ من الساعة 1 زوالا إلى غاية 5 صباحا. كل ولاية كيف هذه التدابير الآن تعتقد أنها ستكسر سلسلة العدوى؟ نعم، هذا طبيعي. كي تكون نقولوا لي زيشونج انتر ولايات، دونك التبادل بين الولايات وبين الدائره والولايه اللي راهي مرتكزه وكاين بزاف الامراض، والولايه وما كاش فيها المرض، وتما كيقدر عبر كما نقولوا لي زيشونج، دونك التبادل بين سورتو التجار كي يتبادلوا بين ولايه ولا راه فيها بزاف والولايه ما فيهاش، دونك ايفيكتيمون يقدر ينتقل الفيروس للولايات اللي راهي امنه على كل حال هذه المره على الفيروس. ولكن بون لازم تعرفوا حاجه، كاين سكون ابل لو كونفينمون كي تغلق الناس يدخلوا قعدوا في الدار. هذه حاجه مليحه، ولكن ما تنساوش حاجه، كاين عامل مهم سي لي بورتور سان، دونك الناس اللي عندهم الفيروس ولكن الاعراض الجسديه تاعهم ما يبان والو عليها. دونك سي دي بورتور سان، هادو يقدروا ينقلوا الفيروس للانسان الاخر. صح كي تقعدوا محجرين في الدار وانت مع بالك اللي عندك الفيروس، تقدر تنقل لوالديك لجداتك لجدك اكسيتيرا. دونك هما علاش؟ باسكو هما كبار، واللي عنده كبير ما عندوش مناعه كافيه باش يقدر يحارب هذا الفيروس، دونك يقدر يقتل والديه، يقدر يقتل جداته جدو اكسيتيرا. عندك حاجه عامل واحد اخر ثاني هام جدا، سي لوبيزيتي، السمنه ثاني لازم نحطوهم كوم مالادي كرونيك، لازم نحطوهم مالادي كرونيك في الكوفيد. صحيح. علاش؟ خاطر كيكون واحد عنده السمنه، عنده بزاف البكتيريا سكون ابل لا بروفيتيلا اللي يكون في التيب ديجيستيف تاعو في الجهاز الهضمي. دونك هذيك البروفيتيلا الفيروس عنده سكون ابل لي ريسبتور باش يقدر يدخل داخل هذه البكتيريا. والبكتيريا كي تكون عندها بزاف الفيروس دونك تنتشر فيها لي سيتوكين دون لو سون، دونك عندك جهاز المناعه في الانسان، دونك يفرز بزاف السيتوكين، دونك يورا نوغاج سيتوكينيك. دونك هذاك واش راح يدير؟ دونك راح يفا بارازيتي بليزيور اورغان، ماشي غير لي بومون، ماشي غير الرئتين، دونك يورا بليزيور بومون، بليزيور اورغان، دونك يكون ميم لو سيستيم نيرفو سنترال، دونك ميم le système nerveux central, donc l'hypoxie, c'est-à-dire le manque d'oxygénation. Donc les globules rouges ne fonctionnent pas correctement, donc ما يعطيش بزاف الأكسجين في الإنسان، بها يكون نقص في الأكسجين. فهمتوا؟ دونك هذا هو البروبليم. نعم، لاحظنا دوكا في مصالح المستشفيات، واش لاحظنا الأيامات c'est que la majorité des cas c'est moins de 50 ans. كاين اكثر من اقل من 50 سنه اللي راهم دوكا في المستشفيات، واللي راهم دوكا في العنايه عند الماجوريتي راهم في الريانيماسيون سي لي كا دو موان 50 مي اوبيز، دونك عندهم السمنه. دونك هادو هما لي كا. على بها دوكا نعطي نقولوا الوصايه بالكو على لي كا دوبيزيتي. لي كا دوبيز لازم يتحجروا وحدهم كيما لي فيو، كيما اللي عندهم لي مالادي كرونيك. نعم بروفيسور إيدير، ابقى معنا، نتوقف عند فاصل إعلاني فقط ثم نعود لاستكمال النقاش معك. أعود إليكم مشاهدينا لاستكمال هذه الجولة الإخبارية المسائية واستكمال النقاش مع ضيفي عبر تقنية سكايب البروفيسور إيدير بيطام المختص في الأمراض المتنقلة والأمراض الاستوائية. بروفيسور، من بين الحلول اللي قدمتها أنت هي الحصانة الجماعية ليمينيتي كوليكتيف، يعني كيف نجسدوا ذلك؟ شكرا. لازم تعرفوا بلي بور لوميليتي كوليكتيف قبل ما نقدروا نديروا هذه لوميليتي كوليكتيف لازم نديروا تشخيص فوكيي دياغنوستيك جينيرال. دونك وباش نقدروا نديروا هذا نقولوا تشخيص
بكل كما نقولوا اكثر دياغنوستيك ماسيف. فوالا دياغنوستيك ماسيف. هذاك الدياغنوستيك لاخطر ما نقدروش نديروه بالبي سي ار، خاطر تسقم غاليه بزاف لا بي سي ار، راهي تقدر تقول بين حتى 10,000 دينار شخص تشخيص واحد، هذه تسقم شويه غاليه. دونك واش لازم نديرو؟ لازم نستناو مخابر يخدموا لا سيرولوجي. اون سيرولوجي سي تقيسها، دونك اقل تكلفه، ولكن نقدروا نديرو نقولوا بلا غروند كونتيتي دو بيرسون باش نقدروا نعرفوا كون ابل المناعه تاع الانسان وراه يدور. شحال عندنا بورسونتاج تاع لي بوزيتيفيتي اون ايمينوغلوبولين جي، دونك شحال عندنا المناعه اللي راهي موجوده في الجزائر. هذه حاجه مليحه باش نعرفوا الستاتيو ميليتير دو شاك بيرسون. ولكن دوكا باش نقدروا نقولوا ليمينيتي كوليكتيف كاين شروط تاع ليمينيتي كوليكتيف. لازم دوكا لازم كما نقولوا يفو بروتيجي، دونك لازم لي بيرسون اوبيز، لي مالادي كرونيك ولي بيرسون اجي، هادو ثلاثه لازم يقعدوا في الدار، يتحجروا في الدار، يخرجوا ساعه في النهار باش ما يقدروش يكونوا في الحبس. ما نقولوش يقعدوا في الدار ما تخرجوش كاع، لا، عندهم الحق يخرجوا ساعه في النهار باش كما نقولوا يمشيو شويه الدم تاعهم في الجسم تاعهم، وماتو يجيبوا شويه الشمس مليحه تاني اليوم. دونك يمشي واحد الساعه في النهار، بصح لازمش يكونوا مع الناس، يروحوا وحدهم برك يمشيو شويه. ولكن بور لي جون دونك اللي راهم كما نقولوا تحت 70 سنه وتحت 65 سنه، هادو اللي ما عندهمش مرض خطير ولا مرض كما نقولوا مالادي كرونيك، هادوك ما عندهمش، ما لازمش يخافوا الكوفيد هذاك، ما يخافوش يكون عندهم اعراض. بصح هاد الاعراض هذوما ماهوش سي با دي كومبليكاسيون، سي با دي سيمبتوم غراف، سي دي سيمبتوم اعراض يدوم 3 ايام ولا يومين ولا نهار واحد برك. ولكن ما كون يدوم يومين ولا 3 ايام عندهم الحصانه، دونك الحصانه هذيك تقعد لهم. دوكا كاين بزاف دراسات راهم يخرجوا، كما اليوم الصباح لقيت واحد الدراسه خرجت في لونجلتير، دونك وقالوا بلي كاين 17% من لا بوبولاسيون اللي داروا فيها التحاليل وصابوا فيها بلي يقدروا يقعدوا حتى 60 بولانستون، لحقوا 61 يوم، دونك مازالهم يكملوا. دونك بداو هذه الدراسه بداوها 60 يوم، دونك مازال صابوا بلي كاين مناعه مازال راهي تكمل معاهم. هذا دليل على وجود مناعه، ومناعه تقدر تكمل معاهم. هذه حاجه مليحه. ولكن دوكا كاين ثاني دراسات واحده اخرى في الولايات المتحده الامريكيه وين قالوا بلي ما تقعدش بزاف. دونك هذه دوكا واش لازم نقولوا؟ لازم نقولوا بلي هي حاجه تبدل. دونك سي لا سبيسيفيسيتي دو بيي ان اوتر. دونك ماشي واحد الدوله كما نقول دوله دارت دراسه لازمش نتبعوا هذيك الدوله. دونك الدراسه هذيك ما راهيش اللي با فيجي. دونك لازم كل دول لازم دير الدراسه تاعها باش تعرف المناعه تاعها وشحال ولا تقعد ولا ما تقعدش، شحال تقعد اكسيتيرا. طيب في هذه النقطة منظمة الصحة العالمية يوميا الآن نقرأ ما تقول وتكشف عن الوضعية الوبائية في العالم. قالت بأن فيروس كورونا هذه الأزمة قد تزداد سوء أكثر فأكثر، وأن خطورة هذا الفيروس تزيد يوم بعد يوم. أنت كمختص في هذه الأمراض المتنقلة واشتغلت في أوروبا، يعني كيف تشوف تصريحات المدير العام لمنظمة الصحة العالمية؟ لازم تعرفوا بلي باش يعطي هذاك التصريح هذاك قعدوا بزاف، دونك ايزون ايزيتي، خاطر كاين بزاف علماء اللي كانوا شغل داروا لا بريسيون، دونك داروا بزاف لا بريسيون باش الأومس تعطي هذه المعلومات هذه. هي تزداد سوء، ما تزداد سوء، نو، هي كما قلنا بلي شراسه تاعو نقصت، بنقصت شراسه عالميا، ماشي غير في الجزائر ولا في افريقيا، عالميا في الولايات المتحده في الاخرى. دونك سي فري كي نشوفوا عدد الوفيات في الولايات المتحده الامريكيه ولا في برازيل، سي فري يقولوا حاجه كبيره، بصح شوفوا عدد النسمه الموجوده في هذه الولايات كي نديروا البورسونتاج تاعهم هي حاجه قليله،
يتشابه ابوبري البورسونتاج اللي راهي في الجزائر. دونك كما قلنا بالشراسه تاعو اللي نقصت، ولكن سي لا كونتاجيوزيتي، دونك التنقل تاع هذا الفيروس اللي زاد. وهذا زاد وعلاش؟ خاطر كاين فيها افيكتيمون كاين فيها كما نقولوا لي ميوتاسيون، دونك الجينات تاعهم اللي تبدلت، التبادلات الجينيه تاع الفيروسات. سي نورمال كما قلنا بلي كل ما يبدل الطقس، كل ما يتبدل البيئه، كل فيروسات، كل بكتيريا، كل طفيليات، كل حاجه الطبيعيه اللي عايشه لازم دير كما نقولوا لازم دو سادابتي، لازم تتعايش. والتعايش هذا لازم يكون كما يكون حاجه صغيره كما الفيروسات البكتيريا حاجه صغيره بزاف، كما نقولوا لا ميوتاسيون تكون جينيتيك. كي تكون جينيتيك سي ايريفيرسيبل، دونك كيما راهي دونك يخلق نوفيل اسبيس ولا نوفو جينوتيب. هذوك هما ومن بعد وهذا واش دوكا كاين حاجه ماشي مليحه كانت لينا سي لو فاكسان. كيهضروا على لا فاكسيناسيون. لا فاكسيناسيون حاجه مليحه، بصح الفيروس هذا سي فيروس ايرين، راهو غير يتميتا. دونك لا ميوتاسيون تاعو دوك التبادلات الجينيه وغير يزيد كل 6 شهور كل 4 شهور يزيد يتبدل الجينيه تاعو. دونك الفاكسان راح يخرج يقدرش يمشي 4 شهور ولا 5 شهور. دونك لازم كل 4 شهور نديروا فاكسان، ماشي حاجه مليحه هذه. دونك على بها هذا المشكل مطروح الان، وعلى بها نقول لكم لي فاكسان ما يقدرش يخرج دوكا الفاكسان امبوسيبل. دونك مازال لي ميوتاسيون، دونك يا با ستابيليتي تاع الفيروس هذاك ما يقدرش يخرج الفاكسان. طيب الان نتحدث عن سلوكات بعض المواطنين هنا في الجزائر وعدم احترامهم للتدابير الصحية التي نحن في وسائل الإعلام وأنتم كذلك كمختصين وأطباء منذ الأيام الأولى لتفشي هذا الفيروس يعني نقدموا النصائح، لكن يعني فيه بعض الفئة اللي ما تحترمش التدابير الصحية. نصيحتك إلى هؤلاء ما هو الحل الآن لتطبيق هذه التدابير الصحية؟ نعم، كما لازم تعرفوا بلي حنا قمنا بكل الطريقات، درنا كل الطريقات باش نقدروا نوعيوا الشعب، نوعيوا المواطنين، ولكن ما مشاتش. هنا ما مشاتش. ما تشوفي باتنا دوكا راهي رقم 1 دوكا، راهي البارح كاين 60 حاله، اليوم ما شفت ما باش حنا اليوم. دونك تشوفي بيسكرا كاين بزاف الحالات في الصيف راكم تشوفوا. دونك هذه هي عامل هذا اللي وزيد، هي عامل تاع لا مونتاليتي. دونك الوعي تاع الانسان هذا ما نقدرش نفهموا. دونك لازم ندخلوا لي سوسيولوج لازم يدخلوا معنا باش يقدروا يفهمونا ديجا حنايا كيفاش دوكا نتعاملوا معاهم، باش نقدروا نوعيوهم اكثر بلي الفيروس هذا موجود. خاطر حتى اليوم مازال الناس ما يفهموش، ما يحبوش يفهموا بلي الفيروس موجود. هذا امر خطير جدا. الامر الثاني سي كاين بزاف المعلومات خاطئه اللي راهي تعبر عبر الفيسبوك لي تويتر اكسيتيرا. كاين بزاف معلومات خاطئه. كاين بزاف الناس يقولوا درجه حراره تقتل الفيروس. خطا، هذا خطا. هذا واش دوكا على بها الناس راهي تروح للبحر، الناس راهي تخرج بلا الكمامه. دوكا الكمامه فوالا البروبليم تاع الكمامه. كاين الناس نعرفهم يقولوا لي انا راني شاك فوا نحكم الكمامه، جو برون تو مي بريكوسيون، جامي توجور نخاف اكسيتيرا، وعنده كورونا خرج بي سي ار بوزيتيف. وعلاش؟ شفت الكمامات واش راني لابسها؟ هذه خطا، هذه سي فو. كي تخرجوا برا راكم تشوفوا كاين بزاف الناس. شوف 10 حالات تاع الناس اللي يلبسوا الكمامه في الطريق، في 10 عندك 5 يلبسوها هكذا في هذه الطريقه. هذه الطريقه خاطئه خاطر عندك نيف دونك الفيروس يدخل لهنايا. نعم، ها هو المشكل وراه. دونك سي فري كي تقول بلي سخانه كمامه راه يدير شغل راهي ديرونجي وبزاف ما يقدرش بنفسه كما يلزم اكسيتيرا. هذه سي كيسيون دادابتاسيون. وعلاش الصينيين عايشين بها طول العام؟ سي كيسيون دادابتاسيون. دونك الانسان لازم يتولف بالكمامه. والكمامه كيفاش تلبس؟ لازم ندخلوها حتى الفوق هنا، ومن بعد عندك هاد لابارتي هذيك لي دور. دونك هذه لازم نغلقوها.
كي تغلق هكذا دونك ما كاينش الريح اللي يدخل منها. نعم نعم. داكوغ دونك هذا هو تري امبورطون. شكرا جزيلا لك. تفضل تفضل. عندك ثالث لي كليماتيزاسيون، المكيفات الهوائيه ولي فونتيلاسيون. هادو سون ستريكتومون انتردي، ممنوع دون دي غروند سال، دون لي سال دو ريونيون، في لي بيرو، في لي سوبر مارشي، في لي سوبرات اكسيتيرا. وعلاش؟ خاطر دوكا هادوما يزيميت دو لير، دونك عنده لير كومبريمي هذاك لو يخرج، هذا اللير هذاك يزيد يدخل معاه الفيروس، دونك الفيروس هذاك يقعد يمشي برك في اللير، دونك الانسان يجوز تماك يروح يتكونتامينا بالخف. نعطي لكم واحد نقولوا مثال. طيب استسمحك فقط بروفيسور. إذن العديد من النقاط التي جاءت في بيان اللجنة الوزارية للفتوى التي أصدرت بيان حول عيد الأضحى المبارك. أعيد فقط الاتصال بضيفي بروفيسور إيدير بيطام. بروفيسور، كسؤال أخير فقط، لأنه الآن اللجنة الوزارية للفتوى أصدرت بيان حول عيد الأضحى فيه العديد من النقاط، لكن في مجملها يعني تدعو إلى الالتزام الصحية وكذلك التباعد الاجتماعي وارتداء كذلك الكمامات خلال عملية الذبح، وكذلك يجوز ذبح الأضاحي في اليومين الثاني والثالث، هذا لتفادي الاكتظاظ والتجمعات، لأن المجتمع الجزائري يعني معروف أنه الذبح يكون فقط خلال صبيحة اليوم الأول، لكن لجنة الفتوى قالت أنه يمكن أن نذبح في اليوم الثاني، نذبح كذلك في اليوم الثالث، وكذلك أجازت لمن قدر على أنه يوكل شخص أن يذبح له في المذابح المعتمدة، والجزارين حتى أنه الجزار هو يشري الأضحية وكذلك هو اللي يذبحها. وكذلك أصدرت كذلك فتوى بعدم الذبح في الشوارع والطرقات، يعني كذلك أعطت فتوى هي الدعوة لتفعيل خدمة توصيل الأضاحي إلى المنازل في إطار الإجراءات المسموح بها كي نتفادى الاكتظاظات. يعني لجنة الفتوى أصدرت يعني فتوى في إطار تعزيز المناعة وكذلك كل التدابير الصحية. نعم شكرا. دونك هذه حاجة مليحة على كل حال، دونك هذه تخفف شوية المعنويات تاع المواطنين إن شاء الله. دونك كما نقولوا نختم هذه الفرصة باش نعبر العيد مبارك لكل المواطنين. ولكن كما قلت المذابح المعتمدة والجزارين أظن أنه هو الحل الوحيد باش نقدروا كما نقولوا نبعدوا كل المشكل تاع لا كونتاميناسيون تاع الفيروسات الانسان الاخر. خاطر كما قلت دونك في الشوارع ولا في المنازل ولا الغالب يكون كما نقولوا تقارب بين الناس. كي نكونوا تقارب بين الناس تما كيكون واحد برك بوزيتيف خلاص راح ينقل كاع البوزيتيفيتي. بها كنت حابب نعطي لكم برك هذاك المثال اللي قبل ما تكون. تفضل بروفيسور. قبل دونك هناك امراه واحده دونك اون لاسانسور دونك مصعد كان فيه اون بيتيت فونتيلاسيون في المصعد. دونك المراه هذه كانت بوزيتيف، دونك كانت ماهيش مريضه فيزيكمون، دونك فيزيكمون كما نقولوا سي بورتور سان، دونك ما عندهاش الاعراض ولكن عندها فيروسات. دونك هذوك الفيروسات خرجوا من تاعها ولا من الفم تاعها، وكي خرجت كانوا الدراسات لاحظوا بلي كاين 70 عبد اللي كانوا في هذا المصعد هذو في الساعه واحده 70 حاله بعد ما هذه المراه دخلت في هذاك المصعد وخرجت الفيروس تاعها بلا بيان سور سيتي ما دارتش سي با كما نقولوا ان اكت فولونتير، دونك دارتها سيتي با فولونتير. ولكن باش تعرفوا برك واش يدير لا كليماتيزاسيون ولا لا فونتيلاسيون تري دونجورو. الكليماتيزور وحده مره واحده انتقلت 70 عبد في الساعه واحده. دونك هذا الحاجه مليحه. لذلك
لذلك المواطن تقارب بين يجب الناس. أن يعلم مدى خطورة يعني انتقال هذه العدوى. نعم نعم، كما قالوا كما قلت الشراسه نقصت، ولكن العدوى زادت اكثر. دونك الواحد لازم يحكم كاع الاحتياطات تاعو لازمه باش ما يكون تقارب بزاف. كما قالوا التقارب بين الانسان والانسان لازم يكون اكثر من متر ونصف. هذا باش يتحمل، باش كما نقولوا يبرون تو لي ديسبوزيسيون نيسيسار باش ما يكونش فيه المرض هذاك ما يجيش عنده. والكمامه كما قلنا الكمامه تلبس هكذا، دونك لازم يمشي بالكمامه تاعو هكذاك. ولا كاين تقارب كما نقولوا جسدي قريب بزاف، ما ممكن الانسان عطس ولا انسان سعل ولا بدا يكون اعراض هذيك، دونك ما ممكن يكون بزاف لي فيروس يخرجوا يقعدوا عنده، دونك ما يروحش الانسان واحد اخر. طيب، كسؤال أخير كذلك، يعني في نفس سياق كل توصيات الأطباء، لجنة الفتوى ونحن مقبلين على عيد الأضحى المبارك إن شاء الله قالت يجب اجتناب المصافحة واجتناب التقبيل، الاكتفاء فقط بالسلام من خلال الإشارة فقط. يعني نحن مقبلون على هذا العيد، يعني نتجنب كل ما له علاقة بتفشي هذا الفيروس. نعم. باختصار بروفيسور، باختصار. كما نقولوا دوكا الزيارات العائليه لازمش تكون. راكم شفتوا واش صار دوكا بعد العيد الصغير هذاك يا اخي، كانوا لا كونفينمون تاع 3 ايام، صح في اليوم الرابع الخامس والسادس شغل ما دار والو خاطر دوكا الناس كانت راح تغفر ودخلت وتسلمت وتكاثرت، وها دوكا المشكل دوكا الفيروسات هذوك ولاو خلاص قاعدين شغل لي سو سون انتروتوني اونتر دي بيرسون دوكا صاي. وحاجه دوكا واش لاحظنا بلي دوكا لا كونتاميناسيون سي انترا دوميسيليير، دونك راهي بين العائلات. نعم. دونك العائله واحده دوكا هما اللي راهم يمرضوا، دونك خاطر واحد يجيب الفيروس خلاص ينتقل لكل العائلات. على بالك كما قلتوا انتم حاجه مليحه سي التواصل بالطريقه الحديثه، دونك عندك السكايب، عندك الفيسبوك، عندك تويتر، عندكم السكايب، دونك هادو حاجه مليحه. دونك نقدروا نشوفوا بيناتنا، نقصروا ونحضروا نوروا لي كاطو، كل واحد يقول انا درت الكاطو شباب وانا درت كاطو، تقدروا ديروها وتوريوها معليش، ولكن دوكا سي اكسبسيونيل. شكرا جزيلا لك بروفيسور إيدير بيطام، المختص في الأمراض المتنقلة والأمراض الاستوائية، على كل هذه النصائح اللي قدمتها والتوضيحات. شكرا جزيلا لك، كنت ضيفي خلال هذه الجولة الإخبارية مسائية. شكرا، موفق إن شاء الله.